बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज इंशाअल्लाह हम पारा नंबर 1 और आयत नंबर 78 से अपना सबक शुरू करेंगे। तो सबक की इब्तिदा करते हैं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। फ़वैलुल लिल्लज़ीन यक्तुबूनल किताब फ़वैलुल लिल्लज़ीन यक्तुबूनल किताब बिअयदीहिम ثم يقولون هذا ثم يقولون هذا من عند الله ليشتروا به ثم يقولون هذا من عند الله ليشتروا به ثمنا قليلا فويل للذين يكتبون الكتاب بأيديهم ثم يقولون هذا من عند الله ليشتروا به ثمنا قليلا فويل لهم مما كتبت أيديهم فويل لهم مما كتبت أيديهم وويل لهم مما يكسبون وويل لهم مما يكسبون وقالوا لن تمسنا النار وقالوا لن تمسنا النار إلا أياما معدودا قل أتخذتم عند الله عهدا
فلن يخلف الله عهده فلن يخلف الله عهده أم تقولون على الله ما لا تعلمون قل أتخذتم عند الله عهدا فلن يخلف الله عهده أم تقولون على الله ما لا تعلمون بلى من كسب سيئة وأحاطت به بلى من كسب سيئة وأحاطت به خطيئته فأولئك أصحاب النار بلى من كسب سيئة وأحاطت به خطيئته فأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون والذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون والذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون وإذ أخذنا ميثاق بني إسرائيل لا تعبدون إلا الله وبالوالدين إحسانا وذي القربى واليتامى والمساكين وقولوا للناس حسنا وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة ثم توليتم
إلا قليلا منكم وأنتم معرضون إلا قليلا منكم وأنتم معرضون